وما تخلينيش يا سلمى، وسلمى ما تخلينيش. مشيتي علاش؟ وعلاش يا سلمى؟ وعلاش شتك قبيلة سلمى؟ ورا شتك قبيلة سلمى، ورا شتك سلمى قبيلة. لا ما يكذبش عليا، ما يكذبش عليا، ما يكذبش عليا، وما يكذبش عليا. إنا لله وإنا إليه راجعون. مازال ما متيقاش سقط الخبار دابا سلمى تيبو ماتت، الله يرحمها يا ربي ويوسع عليها دقات القبور. مازال ما متيقاش، مازال ما متيقاش، مازال ما متيقاش، مازال ما متيقاش. مسكينه ديك السيدة اطيب خلق الله، الله يرحمها ويوسع عليها يا ربي، يا ربي يرحمه ويوسع عليها، يا ربي يرحمه ويوسع عليها. الله يرحمك يا سلمى، مازال ما متيقاش. القراب ما جا، ما عارفينش حتى هما، تيقول لي ما عرفتش. صافي تجاوبتني واحد السيدة من التليفون ديالهم وقالت لي راه ما وسع عليها، والله يصبر ميمتها واختها. هادشي اللي غادي نقول، الله يصبرهم وحق الله، الله يدير لها شي ما صافي، ما كتعرفي شنو تقول. الله يغفر لها. بقى فيا انا الوليد الصغيرة خالتي، نكذب عليك، هذاك الوليد. الله يرحمها والله ياخذ حقها. حاجة واحدة اللي غنقول لكم، تداعوا معاها والله ياخذ لها حقها. الله ياخذ حق، الله ياخذ حقك اختي سلمى في هذا النهار وصافي، الله ياخذ حقك. انا كون كنت قريبه غنمشي نأدي الواجب بطبيعة الحال، كون كنت قريبه نمشي نأدي الواجب، وما كاين دابا في كازا في الدار، انا ما عارفاش فين بالضبط في كازا، mais الناس اكيد اللي بغى يعرف شي حاجة راه غادي يعرف فين كاين. كاين شي واحد ما عندوش شي عذر، اللي قريب في كازا ولا النواحي يقدم يد المساعدة، واهم حاجة يقدمها الام ديالها. الله يعطيكم الستر. الام هي اللي محتاجه هاد الساعة، حيت الام ديالها مريضه، واختها سلمى هي اللي كانت المعيله ديالو. الله يرحمها ويوسع عليها، ونتمنى ان الناس اللي قراب يوقفوا معاها. ماتت الله يرحمها مسكينه في هاد النهار. انا جاية في الطريق عاد طلع ليا الفيديو، ما نكذبش عليكم ما تيقتش، ولكن ملي تاكدنا صافي الله يرحمها مسكينه في هاد النهار. اختي هي اللي دارت مسكينه التكميم. شفتوا، شوفوا فين كتوصلوا بنادم، شفتوا فين.